السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الأحبة الكرام، أرعوني أسمعكم. لماذا الكثير من الإخوة المسحورين والأخوات المسحورات اللي عندهم إصابة روحية يتعبون بشدة ليلة الجمعة ويوم الجمعة؟ لماذا؟ لدرجة أن الكثير من هؤلاء صار يكره يوم الجمعة، ولا داعي للحديث عن فضائل الجمعة وخيراتها وبركاتها وأنوارها. الأمور يعرفها القاصي والداني، لكن الذي يهمني لماذا يتعبون. بعضهم يكون عنده يوم الجمعة وليلتها عزاء، بمثابة عزاء يتعب. وإليك الإشارات والكلام الذي سأقوله، ترى يعقله ويفهمه من يسمعني ويشعر به ويستشعره ويعيشه، هو الذي سيفهمني. كم من الإخوة والأخوات هؤلاء سبحان الله ما إن تغيب شمس الخميس إلا وسبحان الله يشعر بكتمة وخنقة وضيق وصداع في الرأس، ويجيه نوم وكسل وخمول. تخيل أنه لا يستطيع حتى أن يفتح عينيه، لا تفتح من شدة الخمول والكسل والفتور. هذا أولا. ويحس رقم 2، يحس باكتئاب وكتمة وخنقة وضيق. وبعضهم سبحان الله هذه الكتمة تمسكه عصر الجمعة، ما أن يأتي عصر الجمعة حتى يشعر بكتمة وخنقة وضيق. هي عوالم ومقامات. أزيدك، كم من الإخوة والأخوات أصحاب هذه الحالة أنه سبحان الله ليلة الجمعة يكون عندهم غضب شديد في البيت، نزاعات وخصومات. الزوج قد يكره زوجته في هذه الليلة، ينفر منها، يطفش، لا يريد أن يتكلم معها، أو العكس هي كذلك. والأولاد عندهم هرج ومرج في البيت. نصعد إلى السلالة الزوهرية وعلاقتها بالجمعة. الكثير منهم سبحان الله وهم يسمعونني الآن أنه ما أن تدخل عليه ليلة الجمعة حتى أنه قد يرى، اسمع جيدا فيما أقول، يرى حوادث، يرى في منامه حوادث قد حصلت له زمان، كأنها انجرت ويعاد له التاريخ، تعاد الأحداث. يرى الحوادث التي حصلت زمان، يراها في منامه تتكرر عليه. هل يحصل معك ذلك؟ أزيدك سبحان الله كذلك من هؤلاء أنهم سبحان الله يرون، ليس في المنام الآن، في الحقيقة يرون كائنات تنجذب إليهم وتقترب منهم وتراقبهم. مثلا يرى قطط مركزة عليه، وتشوف القطة مركزة عليه، أو كلب أو طائر أو شيء، طيور أو حمام، يراها تراقبه كأنها مبعوثة ومرصودة إليه. أزيدك، البعض من الإخوة والأخوات أنه يرى أطياف وخيالات تطوف وتحوم حوله، ولربما يسمع أصواتها تتكلم في أذنيه. نتكلم عن الزوهرية، والزوهرية ليست مرض وليست إصابة، هي سلالة لكنها مرصودة. هل يحصل معك ذلك؟ أزيدك سبحان الله أصحاب هذه الإصابات الروحية، أصحاب ليلة الجمعة، ماذا أقول لك؟ بعض منهم تجيه قشعريرة ورجفة في البدن متكررة، قشعريرة في البدن ورجفة، وقد تظهر عليهم أختام على مستوى اليدين أو أماكن في الجسد تظهر بشكل أكثر وأوضح في هذه الليلة، ويتعبون مرة. أزيدك، بعض من هؤلاء سبحان الله تهيج عندهم الشهوة الجنسية والغرائز الجنسية ليلة الجمعة، وخصوصا عند صلاة الجمعة تشتد الغرائز وتهيج، بعضهم تدفعه إلى العادة السرية وترك الصلاة وغيرها من هذه الأمور. بل بعضهم ينام في المسجد عند خطبة الجمعة نوما عميقا، لا يستيقظ إلا بعد الصلاة، وإذا صلى معهم الإمام. أنا أتحدث عن ماذا بارك الله فيكم؟ أتحدث بارك الله فيكم عن الخدام، خدام شياطين، خدام الأسحار، اللي أغلب الخدام الأسحار هم شياطين كفار يتعبون في هذه الليلة. لماذا؟ لأن أصحاب الطاقات الإيمانية تأتيهم فيوض. ركز وافهم حتى تسلم. أصحاب هذه الأعراض تأتيهم فيوض إيمانية، سبحان الله تكون عندهم إلهامات، كشوفات، خصوصا الزوهريين تجيهم كشوفات، إلهامات، إعلاء في رتب وترقيات، أنوار إيمانية تحيط بهالتهم، تتقوى. هذه التي من أجلها تتعب أنت أخي الكريم، أختي الكريمة، لأنهم يسلبونها منك لما لا تخضع لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هل تظن بارك الله فيك لما الحبيب صلى الله عليه وسلم يقول لك اقرأ سورة الكهف ليلة الجمعة، هل هكذا ترى في أسرار ربانية خلفها؟
قراءة سورة الكهف. الاغتسال في الصباح، من غسل واغتسل حديث رسول الله، هل تظهره فقط يعني من باب النظافة؟ كذلك التبكير إلى المسجد، التطيب والتبخير والإدهان في صبيحة الجمعة، هل تظن أنه هكذا يعني يمشي؟ لما نتحدث عن التبكير إلى المسجد ولبس الثياب الأبيض، هذه كلها سنن بارك الله فيك ماذا؟ تمنع ذلك التجديد وتمنع سلب الطاقات، لأنك أنت الآن لما يسلبون طاقتك يعوضونها بطاقة سلبية شيطانية، هي التي من خلالها تتعب وتطفش وتمل وتفشل وتحس بالقلق والحزن والغضب. إذا لابد أن تتغذى بهم قبل أن يتعشوا بك بارك الله فيك. إذا افهم أنت الآن لما تتعب، أنا لا أريد أن أتحدث لك عن خادم هذا اليوم الجن الأبيض، يعني أحد الملوك الجان الأبيض، لا أريدك أن تدخل في هذه المتاهة، هذا باب آخر له مقامه وله الحديث عنه. أنا أتكلم عنك أنت الآن بشكل بسيط وميسر، أن خدام كبار خدام الجمعة شياطين يعني يحاولون أن ماذا؟ أن يسلبوا تلك الطاقات منك باختصار، لأنهم إذا لم يسلبوها وتقويت أنت بالأنوار الإيمانية وبسنة الرسول صلى الله عليه وسلم ليلة وصبيحة الجمعة، سوف يتعبون ويبدأون يضعفون في بدنك. إذن كيف أنا سأعطيك الغذاء حتى لا يتعشون بك؟ يا من يعاني ليلة الجمعة وصبيحة الجمعة، أعطيها لك بشكل بسيط، أتمنى أن تستوعبها. تكون على وضوء بعد صلاة العصر وقبيل غروب الشمس، على وضوء، خذ مصحفك حطه بين يديك وافتحه على سورة ياسين بارك الله فيك، وخذ يدك اليمنى حطها على صدرك، قرأ سورة ياسين كاملة بصوت جهوري، ويدك اليمنى على صدرك. خلصتها تنفذ 3، ثم ترفع يديك هكذا وتقول، قل معي بسم الله. ترى قد يتأثر من يسمع الدعاء الآن، تقول بسم الله، اللهم يا كريم يا رحيم يا ودود، اللهم يا كريم يا رحيم يا ودود، اللهم يا كريم يا رحيم يا ودود، اللهم فك سحري ورهاني، اللهم فك سحري ورهاني، اللهم فك سحري ورهاني، اللهم رد عين كل عائن، اللهم رد سحر كل ساحر، اللهم رد حسد كل حاسد، بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله، وبحق سورة ياسين، وبحق كل سر في سورة ياسين، وبحق كل سر في سورة ياسين، وبكل كلمة فيها، وبكل حرف منها، وبحق من أنزلها ومن أنزلت إليه، اللهم فك سحري ورهاني. قل هذا الدعاء وأنت مستقبل القبلة، وكرره كله 3 مرات بإذن الله تعالى، ثم امسح بدنك كاملا بإذن الله تعالى، يكون كأنه تأمينات لتلك الليلة وإغلاق للحصون والهالات، خصوصا بالنسبة للذين يتأثرون ليلة الجمعة وعلى رأسهم الزوهريين. إذن هذه وصفة أعطيتها لك مختصرة بسيطة، هي في أشغال وفي أعمال، لكن هذه يعني من باب الطوارئ والاستعجالات. فإذا استفدتم من هذا الخير بلغوا لأخوياتكم وإخوانكم، ولا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.